عنديش يا مؤمنين. يا وليدي يا وليدي، الله يرضى عليك، الله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله، رابح ان شاء الله. روح يا وليدي، الله يعطيك ما تتمنى، الفردوس ان شاء الله، الفردوس يا محسنين. اسمع اسمع مولود. يا شوف شوف شوف. محسنين، الله يرضى عليكم. نتفاهموا، شوف. الله يعطيكم ما تتمنوا يا وليداتي. ياك انت كنت معايا. يا واش توا قال ربي. بيناتنا؟ يا اخي. يا توا قال لي ربي يا كي تبيع السلعة مؤمنين. نرجع لك دراهمك هذه. عاونوا اخوكم. ما رانيش نقول لك ما نخلصاش يا عاونوا مولود، الله أخوكم، ينعل ما الشيطان. عنديش. راني نقول لك ما عنديش يا صاحبي. على النهار الاول محسنين. يعطيني. لا لا، ماشي انا قلت له سلف لي، هو اللي قال لي نمد لك، خدم ورجع لك. ما مولود يا اخي، انت على بالك باللي انا ماشي commerçant، informaticien، قولها وعاودها، تخلعني ولا؟ مولود شوف، ما نكترش معاك الهضرة يا اخي، تفاهمنا délai، نبيع السلعه، تكمل السلعه، ندخل الدراهم، نرد له دراهم، ما تبقاش دير لي في la pression دروك يا مولود. الله ينعل الشيطان يا صاحبي، هاد السلعة راهي تمشي بالعقل، ما نقدرش انا نبيعها على ضربه، لازم بشوية بشويه. واش بيك؟ شوف شوف، ما تكترش معايا الهضرة parce que والله والله غير غبنتوني بزاف. شوف يا خويا، انا نبيع السلعه، يدخلوا الدراهم، نرجع لها دراهم تاعو، ما يزيدش. خبيزه يا وليدي. واش خبيزه. بيك الحاج؟ خبيزه، الله يرضى يرحم عليك. باباك، روح، الله يسهل الحاج، الله يجيب لك مشي واحدة اخرى، خلينا. خبيزة. والله العظيم. خبيزه يا وليدي. oui معليش نعيط عليك، هاني نهضر مع السيد. خبيزه، الله يرضى عليك. واش الطوموبيل يا اخي؟ انت على بالك بلي الطوموبيل ماشي ديالي، ديال نسيبي، تاع نسيبي. الله يزيد لك. إيه الله يزيد لك خبيزه. هيا خلينا، يرحم بابك الحاج، او ما كانش بنادم ما يقدرش يهضر بوحده في التليفون. خلينا يرحم بابك، ما تزيدناش. oui اسمع اسمع، شوف، نكتلوها دروك باش ما نزيدوش نطلعوا ونهبطوا. يا وليدي. يا خويا. واش كي قلت لك يدخل- انا؟ يا يرحم بابك، خلينا نهضروا، مالك ما يتهبلني ولا؟ oui هاو coupa، هاو coupa. هذوك يعيط هلا تغلقها في وجهك يا وليدي. هاي خير ربي، ما فيه غير الخير، دير الخير تصيب الخير. واش دير خاصك؟ واش خاصك دروك؟ خبيزة واش بارك من خبزه يا صاحبي؟ تتسنى فيا دروك انا باش نخلص لك خبزه؟ سيدي 100 دروسي. روح تخدم على روحك، راك طول وعرض، الله يبارك، جاي تطلب اعطيني خبزه. يا اخي الطلبة حرام، على بالك باللي الطلبة حرام يا اخي؟ يقول لك في الدين باللي اليد العليا خير من اليد السفلى. أنا سفلى. او جاي انت طول وعرض ما تمد في يدك. انا سفلى يا وليدي، ظروف تاع الدنيا، مول التاج ويحتاج يا وليدي. الحاج روح خطينا يرحم بابك، والله العظيم يا خصك خبزه، روح الله يجيب لك مشي واحد اخرى. خاطئ. روح. خاطئ. بزاف والله غير قول يا ما انا يا وليدي نخطيك نخطيك، بس على بالي والله غير عندك. والله غير عندك. كثرتوا. عندك. والله غير وسختوا لنا البلاد، بلاد مولا وين ما يدور يلقى طلع بزاف اصاحبي، ولا يجوا les touristes الجزائري، يجي عندك ضيف تحشم وتديه. روح خطينا يرحم بابك. اسيدي 1000 فرق من هاي اسكت، ها. صار فيا 1000 فرق يا در. واش راح نقول لها انا دوك؟ واش راح نقول لها؟ 1000 فرق، الله يرضى عليك، الله يعطيك ما oui oui تمنى. oui. الله يعطيك ما تمنى يا وليدي. كيفاش؟ يرحم والديك. يشكي بيا. 1000 فرق والروح. اما انا نقول لك حاجه، دز معاهم انت وياه يا روح يشكي ومن بعد يروح للمحاكم تاع العالم كاع، يخلعني انايا. خوف من ربي، قول لهم خوف من ربي. انا ما نهضر، يا روح عليا. 1000 فرق يا خالي. اخطينا الحاج، اخطينا. يرحم بابك يا وليدي. اخطينا والله غير الحاج، وجهك. اخطينا الحاج، مالك اس ما تهبلني ولا؟ يا محسنين يا وليدي، الله يرضى عليك يا وليدي، الله يرضى عليك، الله ينجحكم في قرايتكم، الله ينجحكم في قرايتكم يا وليداتي، يا وجوه الخير، يا اللي قلبهم ابيض، يا اللي ان شاء الله وجوه الفردوس، وجوه الجنة. واش اخزر فيا، زيد اخزر فيا مليح. واش بيك تشوف فيا يا محمد؟ واش واش واش؟ ها راني غير نشوف يا وليدي، راني غير نشوف، عينيا جاو هكذا راني نشوف. سي ما قدرتش même pas نهضر مع السيد، خبزه خبزه، كول الراس قدك قد الماري وتمد في يدك، عيب. وعلى جات عندي هاد la taille انا نهد الجبل. كيف هذوك يا وليدي، راك حسدتني في صحتي ولا؟ ما حسدتكش يا صاحبي، ما يا حسدتكش. راك تهضر، راك تهضر هكا. ما حسدتكش، بصح بيناتنا بيناتنا ما راكش تطلب. انا راكش نطلب. حتى. الحمد لله. هاي يا صاحبي يروح تخدم. وراك تشوف فيا بلي انا تاع خدمة يا وليدي، انا واش نخدم انا؟ لا نخدم. كيفاش علاش تخدم؟ اخدم يا صاحبي، مانيش عارف، وكل ولادك، ادي لمرتك، وكلهم على قشبينك يا صاحبي، تجي حلوة. ها لو كان نقول لك انا ما عندي لا مراة لا ذراري لا، راني غير وحدي، عندي غير ربي. ها يا بيت القصداسي، اخدم يا سيدي، اتزوج، دير وليدات وخدم عليهم. انا دوك كاش ما بقى لي زواج، انا دوك ندير ذراري. ها يا سيدي. عم بالك انا وكان في بلاصتك نسوي سيدي، والله غير نسوي سيدي وما نديرش هكا، وكان نعرف روحي نطلب المديديه. ها ظروف يا وليدي، ظروف تاع الحياة، وهذه الدنيا هذه هي درجات، كاين اللي لتحت وكاين اللي في الوسط وكاين اللي الفوق. ها احنا دوك راك تشوف يا وليدي رانا احنا لتحت بيكم ان شاء الله، يعني ربي يجعلكم سبب باش تعاونونا ناكلوا معاكم كثيرة وهذا ما كان. هذوك هذه قطة كيفية انا على اللي مديت لك يدي يا وليدي. انا عم بالك ماذا بيا نمد يدي، ها ظروف ما عنديش. يا الحاج مانيش ن attaquer فيك، راني نقول لك انت اللي حملتها. لو كان جات عندك ظروف، لو كان جيت تحشم شوية، ما تطلبش، ما تمدش يدك، تروح تخدم، تروح مانيش عارف تضرب الباله، تروح تحطط الحجر. وانت راك خدام؟ واش من خدمة؟ مانيش خدام. ها شفت، هاك انت راك قاري ولا باس عليك وراك ما لقيتش الخدمة، تهضر عليا انا يا نروح نخدم. اسمح لي بصح ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف الحاج. كاين فرق بين واحد ما يحبش يخدم ويروح يطلب يمد يده كيما انت، وواحد ما لقاش الخدمة. انا ما لقيتهاش. انا لو كان لقيت الخدمة نروح نحفر، انا لو كان لقيت الخدمة نروح نخدم الزيكويات، نكل الطريق، المهم الدراهم كي ندخلهم معاك جبيني. ما راه بيناتنا ما مخك ما يخرب لك والو، كي تروح ترقد normal، انت ما عندكش قلب. انا نقول لك الصح، انا مخي كي نفكر غير كيفاش نتفنن، كيفاش نحط يدي، نقول لك الصح هذا واش عندي. ماني قادر ندير والو انا يا وليدي، انا واش راني قادر ندير غير يا تاو ربي المؤمنين، غير يا اللي تخاف من ربي، نعرف غير نبرح. هذا ما عرفت كيفاش نجيب الدور يا وليدي، ما قضية الخدمة ما عندي صنعه، ما راني قاري، ربي لي راه عالم. ها هذه هي المشكلة، راك محتاج principe، راك محتاج مبدا، محتاج النيف. محتاج النيف يكون عالي، ما نمدش يدي انا للرجال، انا نخرجها من الحجرة وما نطلبش. بغيت نسقسيك. سقسي. صاحبك هذاك مولود هذاك شحال راه يسال لك؟ ودي يا الحاج لو كان نقول لك وخده. لا قول لي انا وانا دبر راسي، قول لي. سني 10 ملايين. 10 ملايين لك تهضر عليها انت يا، وحنا ندخلوها في نهار. كيف انت واقيلا عم بالك تكيشتني هكذا، واقيلا عم بالك ماني لا مزوج، ما عندي دار، ما عندي ولادي. يا عزرا حكيها البيض يا، وانا راني بمرتي وبولادي فهمتي وبداري. باش نقول لك حنا رانا ندخلوا 10 ملايين في النهار، حنا ندخلوها الا ماشي اكثر. حبس. راني حابس. 10 ملايين؟ نعم مليح. ومرتك؟ ريض على هذه نجي نريح معاك، اسمح لي على بالك شوكيتني. اروح. رايحة تحكمني AVC في راسي. اروح نعطيك الطالع، اروح نعطيك الطالع، اروح. ريح. la crampe حكمتني في بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. راسي. عاود فهمني ما فهمتش. بالك تحسب بصح واش قلت لك باللي مانيش مزوج يا وليدي، انا راني مزوج بولادي فهمتني. وحنا يعيطوا لنا la famille يا تاع ربي المؤمنين، معطيتنا من عند ربي في الطلبة، بكبيرنا بصغيرنا يا وليدي. عندي المرأة تاعي spécialiste في الجوامع، تروح يعني للجامع مثلا وتشوفها تنخلع، ما كاش اللي يجي خارج من الجامع وما يجبش يعطيها العسر يخرج من لسانها. la manière كيفاش تنطق يا اللي تخاف من ربي تردك هاك دير على يوم القيامة، يدك تروح automatiquement مكتوبك تجبدهم تحطهم لها في يدها. كاين شي خطرات وين دخلت 9 ملايين في النهار، حنا في الدار نحيروا وليتنافس المتنافسون، حنا نتغيروا في الطلبة. دايما في الدار نشوفوا شكون اللي دخل اكثر هكذا. مور اليمات نجينا كاين خطرات وين نلحق 11 مليون على كل حال باش نصارحك، يعني 5 في عين الحساد. وشني كل نهار وبركته. عندي طفل spécialiste في القهاوي، معطيت له من عند ربي، نقدر نقول لك بالك خرج البابه ولا اكثر. كي يدخل القهوة الناس اللي قاعدين في القهوة كي يخزر هكذا كي يشوف يقول لك 500,000 هنا ولا 600,000 ولا 700,000، شغل ترمومتر من القهوة يعرف المصروف اللي حيدخلوا فيه مكتوب، معطيت له من عند ربي. خوه اللي شوية صغير عليه la gare يموت على المضرب اللي فيه بزاف الغاشي، كيما نقولوا transport تاع الطوموبيلات ولا كيما كذا خروبه ولا اغا ولا كي يروح تنخلع السيد، تنخلع. تشري ticket من انت par exemple رايح اغا باب الزوار، تشري ticket لازم الصرف ينحط عنده ما فيها حتى هضره، معطيت له من عند ربي. اختو مرة في السمانه تخرج مسكينه spécialiste فاش في الجبانه، خاطش هي اللي مستكلفت لنا في الدار، يعني هي اللي طياب.